الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا إنك أنت الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الأكارم عمار بيت الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا جميع القربات. إذن في هذه الليلة إن شاء الله تعالى سنتطرق إلى موضوع ربما قد يبدو إلى البعض السجن أنه نوعا ما غريب، كيف هذه القاعدة التي عنونا بها هذا العنوان، قاعدة الغنم بالغرم. أول ما هو مفهومها، ثم سغنسم باللي هذه القاعدة ترد أكثر مع نواسي السوى الغفص مدنين لن تألفا يشرعون ويجتهدون في مجال المعاملات المالية. نسنموني مشان بعد قليل أن هذه القاعدة يرد ذكرها في الفقه الإسلامي، في الفقه وسيلة يتعامل وسيلة يجتهد في مجال المعاملات المالية، بتدي وينتد إلى مجال المتعلق بالجانب الاجتماعي. طبعا هذا شيئا في نظرتي الخاصة والله أعلم سيرقب هذه القاعدة تعتبر من أساس التعاملات العامة في الدين، معنى في الشريعة. أن الله ربي سبحانه وتعالى يجيت من تعامل بين شخصين مهما كان، سواء كان في المعاملات المالية أو حتى في المعاملات الأخرى، سواء كان من زواج وكذلك علاقات عائلية أو كذلك اجتماعية، كلها رياض حقيقة باللي هذه القاعدة تحكمها. قاعدة مهمة جدا، وهي التي بني عليها هذا المجتمع لك نضيس حقيقة من هذه الحظوة التي حظينا بها، والحمد لله. نقد سمنا كمجتمع راقي، مجتمع غرس كثير من الامتيازات ورثت من أجداده، والله أعلم أن أجدادنا ربطنا يرحم فهم دا وحدية من قاعدته، ولو ربما تعزيما مغصنتود بهذا المفهوم بهذا المصطلح مصح أكيد طبقوها في واقعهم، معنى يجور نسيس لم يغفلوا عنها، وسربما نبين إن شاء الله تعالى نماذج من ذلك. لذلك عنونت هذا العنوان هذا الدرس بهذا العنوان: الغنم، قاعدة الغنم بالغرم، وتطبيقاتها وأهميتها في تماسك المجتمع، في بناء مجتمع متماسك. الأهمية في هذا الأمر ماشي خاصة سغنزوا أن نرقب من خلال أجدادنا ربطنا رحمة نلقى حقيقة قد طبقوها في واقعهم. قبل ذلك هذه القاعدة في الحقيقة منطلقها هو الدين الإسلامي. إذا ما نفهم باللي الدين أصلا مبني على هذه القاعدة. رب سبحانه وتعالى أنزل هذا الدين وهو العدل وهو العادل، إلا رب سبحانه وتعالى يجو لكل ذي حق حقه. قبل ما نبين مفهوم القاعدة أنزل إلى الدين أولا. قبل الدين رب سبحانه وتعالى أنزله بالميزان الحق، معنى دق الميزان إلا دقيق قاعين في الدنيا كله. رب سبحانه وتعالى حكمه بموازين، معنى ليس الميزان ديني دقيق جدا. ولذلك رب سبحانه وتعالى في كثير من الآيات يبين لنا بأنه دنيته لغرس الميزان تجور غفص، ولذلك لابد لكم أيها الناس أن تسيروا وفق هذا الميزان. لابد يقولنا عندنا لكفة لكفتين متوازنتين بين ما يقدمه الإنسان وكذلك ما يأخذه، كما سنبين. ثم رب سبحانه وتعالى في كثير من الآيات غني مثلا: الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. ثم في سورة الحديد غني: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. عنده معنى رب سبحانه وتعالى يجو الحياة كلها متوازنة، قاعين لنديس متوازن، لاش قنشرة وجل الحقص، لاش كل ما في الحياة رب سبحانه وتعالى من حكمته يجي الميزان دقيق. طبعا ولا خصنا نفصل داني، واكيد وكانت أن في هذا الموضوع أن ندرس فيما يتعلق بإعجاز الله سبحانه وتعالى في هذه الآية، في هذه النقطة بالتحديد، مسألة الميزان. نلقى حقيقة لبنادم نتا سيبدا يطرى في هذه الموازين السفسد. ثم رب سبحانه أن ظهر الفساد في البر والبحر
بما كسبت أيدي الناس. معناه كانوا البنادم أو هذا الإنسان الدون الجن يعني الطبيعة كما أوجدها الله سبحانه وتعالى، والتصن ديس والتحور ديس بشتى أنواع يعني التحويرات والتغييرات، أكيد سوف تسير الحياة سيرا حسنا. هذا عدس الخير يعم الخير، ولكن البنادم يعني أو البنادم نتا الصوت هذه الحياة مش كان نرقب، يعني الدنيا تقعد تقلب، نرقب الحق الباطل، الباطل الحق، الشر المفروض عدم عكس ذلك هامي بما كسبت أيدي الناس. ولكن يعني هذا الإنسان لو أقام القسط في هذه الحياة الدنيا وفق هذا الميزان اللي جيت ربي سبحانه وتعالى، أكيد سوف تسير الحياة في أحسن حال. أغني كذلك ربي سبحانه وتعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. العديق السجوم يتكمل ما غيرني ما يتجى الرايس ربي سبحانه يستنزل كلش. ومنه طبعا الأحكام اللي نبين بعد قليل، طبعا أحكام اللي ربي سبحانه وتعالى أكيد أنزلها بميزان دقيق بين البشر. وجروا من ما ادري كذا كان بعد ان شاء الله نبين ليس فقط في الدنيا، حتى الموازين الاخرويه سياتي ان شاء الله بيان بعد ذلك لتطبيقات هذه القاعده في الاخره. ربي سبحانه وتعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامه فلا تظلم نفس شيئا وان كان مثقال حبه من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين. ربي سبحانه وتعالى يوم القيامه ليش قشره دي قناص الغلط ما قشره من الجر عبثا، ليش ربي سبحانه وتعالى يجو موازين دقيقة للحساب يوم القيامة. ثم طبعا داني نسفهم يعني بالتجين مدا في هذه الموازين حاولنا تنجن وفقها، اما شي فسد الدنيت في كثير من الامور فظهر الفساد في البر والبحر، كذلك خصنا اضرا كذلك في موازين الاخره. بدات تجنديس كذلك مغيولون السنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب، باش كتبين ما غتغير ما مضيفا مش تعبر يعني السبيدن اني خصن اتجن يوم القيامه. قال ربي دي جاموني تسكت شفاعه السينا ديس كذا، هي موازين كلها نقل موازين هي عباره عن امور يعني امور احدثها الانسان في هذه الموازين ما يقلب انت الا ربي سبحانه وتعالى اكيد حاشا ان ادي جمني خاطر كلها سوف مشي نطروك نتبع هذه الموازين هذه الامور اللي جيت انت البنودم غير نسيس موازين يوم القيامه، اكيد سوف نتهم الله سبحانه وتعالى بعدم العدل وحاشا ان يكون الله سبحانه وتعالى كذلك. اذا ربي سبحانه وتعالى يندود الميزانس يخصنا نعيش كلنا في ميزان حق، معنى يقنش راي لان لاش يقن حد هذا عادي تغف حد يظن ولا يقن حد يتوي الحق وجان حد يظن، بل الاصل كلنا ان نعيش ماذا في ميزان حق. هذا الميزان يمكن ان يترجم في هذه القاعده من بين تطبيقات هذا الميزان ربما نفسر او الميزان في كثير من معاملاتنا عند هذه القاعده، وهي قاعده الغنم بالغرم. باتت معنا قاعدته ما درسنا نفسر قاعدته ندير غنمشي نطوروا هذه القاعده. ذكرت الفقهاء في باب المعاملات الماليه، المعاملات الماليه يعني في كتاب فقهي اتركت بعض التطبيقات لهذه القاعده. باتت معناها ان الانسان ما يغنمه من يعني من مغانم من حظوات اي لزيس من خير، الاصل ان يكون له مقابل مما يغرمه، معنى اي لن ادي عدس ممكن تخسر. بعباره اخرى ممكن ان بالعباره ان من ينال نفع شيء يتحمل ضرره. من ينال نفع شيء يقن حد انت يتبي الفايده يلزم النتا ادي ضمن النتا بتك خسرت عاد استسنتا. او بعباره اخرى التكاليف والخساره التي تحصل في الشيء تكون على من يستفيد من ذلك الشيء شرعا. اي جنحد اش جنحد الا يستفيد من شيء غرسك المغانم من شيء يستفيد منها إذا ما دي خلص غفص إذا ما عاد أنت تخلص بتك خسرت بتك قنشرة إلا نديس خسارة إذا ما تودع. يعني دو تفسير لهذه القاعدة بأبسط شيء، بمعنى أني لن غرشك تفيت هو الإنسان السم باللي لا غرش جني يفترض إلا غرشك خسارة تتحملها مغضامان تتحمله، ولو جيت خسرت وجيت زي ما تخسر مصحبتك خسرت لكن مستعدة تتحملها. يعني مفهوم القاعدة، وربما سنأتي إلى بيان بعض تطبيقاتها، وهي قاعدة مهمة جدا نغير من أهم القواعد التي قررت في باب المعاملات يعني لا يتعلق بالتعامل. الفقهاء حصنت في باب المعاملات المالية، لكن الأصل أنها شاملة عامة تشمل كل المعاملات بين شخصين.
ما بين مجموعات اشخاص مع افراد يعني كاع نديس التعامل الجريدي هو الاصل اللي عاديس او قاعدته بالتالي بيرسيسك الفايدت اذا ما هذا المنطلق كانه ماذا انه لابد ان نتحمل شيئا من الخساره اذا ما تخلصه بعباره اخرى ممكن تبقى بمفهوم ابسط للشرى بلاش انتو لشي قنشره الدنيا والانسان تتحصل عليه بدون مقابل لاش انتو ممكن تفسير البسيط الى ممكن تنبي لهذه القاعده لشي قنشره التوت ايها الانسان في هذه الدنيا بدون مقابل اي يعني كل حاجه ما الشرى الا تبت ما تتحصل عليه السنبلي اذا ما تخلص زوز اذا ما تخلص زوز اما تقول لها ما تشمرت اما ديك نضمن اما ديك نخلص ريال المهم لابد لك ماذا ان يكون لهذا الامر له مقابل تخلصت باش كتبي دين في التني بمعنى بعباره اخرى ممكن ان شاء الله بعد نسيو كذلك في بعض التطبيقات بتي قشره يساجد بطل غادي بطل بمعنى للشغل شي قشره تبيت غفص يعني قن ضمان ما يقلهم شغف فين شرايني للشرى بطل الدنيت انتو هذه هي القاعده التي تسير مش قد تطبق في المعاملات معنى معاملات ضامن مش الدسم بين يعني للشي قشره لبنادم تبي في هذه الدنيا في معامله من المعاملات تحصل مع مثلا يقل البيع ما يقل الشراء مع يقل حد يسجد بطل من دون اي غرم يعني طبعا الغرم قد تكون جاي من عند الريال قد يكون ديك الشيء اللي ندمدو تشلتش ما ديك الشيء اللي دباباتش ما كذا شي خلاص بمعنى ساعه دباباتش بتباباتش اللي يعر بتباباتش اللي يعر تحمل خسارتني تحمل دين الغرم مني مصح باباتش ممكن لا راس الريال بعد ذلك ديما تتورث بمعنى داني شيء الغرم بالغرم خلاص يا بمعنى لك باباتش لا غرش امور تجاه والدك ديك الطاعه ديك البر ما كذا ولو بما فيه الشاشه الله بتيقن الرزق السني يجي السني وهكذا اما نبي ان شاء الله في موضوع الميراث اذا لذلك قاعده انه لا شيء قشري والاخ تتحصل عنه في هذه الحياه بدون مقابل غير سكت قاعده اخرى معروفه في الشرع كذلك قبلتوني اين الخراج بالضمان كيف تروزديتو يعبر عنها كذلك قرن الخراج بالضمان بمعنى الخراج عند الفيت الخراج لابد ان يكون في مقابل ماذا في مقابل الضمان وني لا نادي ضمن ولا نادي ضمن خسرت وني غير الحق ديال الفيت بتيقن حد اللي ضمن الخسرت لاش الحق ديال بالفيت لذلك هناك تطبيقات كثيره عند الفقهاء ربما نذكرها قبل ان نسيول في الجانب الاجتماعي نذكر بعض التطبيقات الفقهيه في ما تعلق بالمعاملات يعني خاصه المعاملات الماليه نش مثال اول مثال عند الحكمه من ايجاب الدية على العاقله اما شي كان السن بتا يقن حد ينغو يقن حد خطا يلزمه دية معنى يلزم دي ود الدية هذه الدية من اهم يعني الحجم الكبير تؤديه هذه العاقله ما معنى العاقله ان تعشرت ديالك كان سنتوني تعشرت سنتها تنتدب باش كتسلك وديته يمروها علاه قال تعشرت سهامه تتحمل مسؤوليته طبعا تعشرت بمعنى وسيق البرص والاقرب في الاقرب سغنسيول في عائله الكذا ممكن وغادي بدانا عند العائله السيمانس قبل نزول تعشير توكل ما انا بت نجم العائله قالت بابا اسماعيل نجم من تودنتني قبل نزولت الحاج كل وهكذا هامي دينيني منسن اخذت كاين دينيني في المقابل وكانوا نادي بنت للشخص ثروه امزوال ثروه عميس الشخص ثروه عميس اللي كان تالي من هم اولى بالميراث منايو عند النيه بمعنى ونيلان اولى بالميراث عند العصبه منايو عند وسيله تبي مش قال لقبس من طبعا اولى اكيد يعني تزول لقبس لاني قرب غرس ثم بت كاع علاش تزول تعشرت كان يغلب بنا الورثات تولي وتطد ممكن حتى الى عائلات اخرى هامي خاطر كون يموت يعني جدك تمس الشخص كاع العائله تقدام مطار وسوق القدام للشخص ما نتزوى فذلك الميراث يذهب الى هؤلاء العصبه وهم العاقله اذا مادام لاحظ مادام انت اذا ما يتحمل اين ديتو ربي سبحانه وتعالى الجسم مقابل يغنم نعم لا غسل الغنم بذلك الميراث يصح زي الميراث مني مصح يتحمل مسؤوليه ماذا انه بت يغلط طبعا في حاله الخطا ينغوي جنحه خطا يتحمل عنه ماذا تلك الديه هذه خلص ديتني لاحظ هذا التناسب الغنم بالغرم كذلك معروف في مساله العتق قديم يعني مش كان السن ونلا غرس يقن عبد يعني يقن شمج بعد ذلك يعني يسغيت ومن بعد يحرط في سبيل الله شي اللي يخسر بالتغسي ربي سبحانه وتعالى في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم انما الولاء لمن اعتق ما دام الا انت يعني يعتقت طبعا ممكن 100 مليون
يصغيت مثلا نكليت يعني يسرحت في سبيل الله سيدي ولد العبد حر مادام يشاس الحياه مشقه كانه يتوغ يموت يشاس الحياه. اذا جزاء ذلك هذه الغريمه ديك الغرامت يخلصت ربي سبحانه وتعالى في حديث الرسول انما الولاء لمن اعتق ادي عاد مولى له بالتوني وكذلك يموت للشخص الورثه. طبعا خاصك الشخص العصبه مادام مشينا نطرو شيء ممكن لا انت عبد ما لا شخص ممكن الاصل سيها يبعدها داني هوني ما اسزوا الميراث بعد ذلك الى هذا المعتق عنده هو اولى بالميراث من غيره هامي من بيت المال هامي اخاطر كون وني الا هو الذي اعتقه. اذا تشس كجائزه كغنيمه عند بتا عند هذا الميراث. اذا الغنم بالغرم. كذلك نفقه العاريه يقن حد بتا يوديك العاريه يعني استعاره يقنشره يعني العاريه تني يعني تلك العاريه يعني اني دبيتي يعني تحدو ايضا هذه يمكن تغص بعض النفقه قال لازم تسجل كذا لازم ليسونس مع باش كذا نفقته عليه مادام انت اللي استغلى مادام انت اللي استغلى العاريه تني الشهر لا غرس مثلا اي نشرين اللي يعني عاريه تستحق النفقه من النفقات طبعا التي ليست على اصل طبعا ليست تفصيل في عند الفقهاء. المهم نفقه عاديه دوريه تلك النفقه مثلا يودي قنوغيول حاشاكم يعني اكرمكم الله يويتد مثلا اللي استخدمت ولا خصني ونحمى قود معاش المعاشت لا انت الشت خاطر مادام انت اللي تنتفع به في تلك الفتره قال لك تسمانت اللي تحول الاستثمار على باليش يلزم انت يعني مادام الغنيمت الاستفاده من تلك المنفعه اذا لابد ماذا ان يؤدي نفقته الغنم بالغرم. واكبر كذلك مثال اين تحريم الله سبحانه وتعالى للربا. ربي سبحانه وتعالى يحرم الربا هم يحرم ربي الربا خاطر هذا الربا يخالف هذه القاعده. الربا دبتا يقن حدوش يقن ريال بعد فتره يتحصل على الفائده دون ضمان. انت يولي خص الصلاحيه وشي غاس قاسوا 100 مليون حما كلمه لا تريد 120 مليون تخسر تربح ربا شي عاون حما كلشي الشيء الفايدتك وصف مانك شي هذا مخالف لهذه القاعده. علاش مادام يضمن مادام يشوت ضمان لمن سنه ادياوي اين 120 مليون سويلا معناه 20 الفايت نتاوي شيء يبي الفايده مصحوا لي ضمن اللحيه شو اللي تاقيس يخسر بعد ذلك ممكن لامر مغولين الجماعه تسدد ما على بالوش الديبيتد مادام الامر كذلك اذا ربي سبحانه حرم الربا. وبالمقابل يجوا مثلا يعني المضاربه عند قير هذه نقار المضاربه هم مضاربه جائزه اخذت الربح والخساره يتحملها الشخصين وين اللي يشور الريال دون اللي يخدم دي جلسه تحمل الخساره بت ربحا مع بعض بت خسرن وين يخسر ريال وين يخسر الجوز. اذا هذا هو هذه العداله هذه القاعده الغنم بالغرم. ثم حتى يعني مش كان السينمارو قاعون لي بنك لان تجنتي مارو هذه البنوك الربويه للاسف للتقارص لميد ساعه قال حما لكم الشيء نسبه الفائده 0% ما كذا. كثير من هذه المعاملات سغنضل ديسن في عقودها النرقه بتتجا تضمن لنفسها الربح بمعنى ازيدوا الريالس ما دام تضمن الزول الريالس اذا فالاصل انه يعني هذه المعامله تكون محرمه خاطرك ما دام تضمن الاصل تخسر انا ونضن بت يخسر والنت تخسر معاس بت يربح تربح معاس عنده الاصل مصح ما دام هذه البنوك تجا كل وسيله باللي في اي معامله والتف غاديش خاسره اذا ما تربح. اذا ما دام الامر كذلك اذا هذه المعاملات ولو ادعي فيها في كثير من المعاملات تفندت مؤخرا ادعي فيها بانه قال نسبه الربح فيها تؤول الى الصفر ما تقريبا 0% وشيء من ذلك مصح ما دام لا تجا ضوابط وشروط باش كتضمن الريالس وتخسر سيس ولا دورو انسب بانها خالفت هذه القاعده مهمه في الشرع وهي الغرم بالغرم. اذا فالاصل ماذا انها معامله محرمه. اين تود قاعدته لاحظ في المعاملات طبعا ننظروا باللي اكثر تطبيقاتها في المعاملات نشين ممكن بينا او النماذج باش كتبين يعني تطبيقات باش كتنفهم انسب باللي حقا ديك عداله من الله سبحانه وتعالى يجينا في كثير من المعاملات الماليه. لكن ما نريد ان نبينه هو خلفه من جنبه اي ما تعلق بغير هذه المعاملات الماليه. طبعا نسن باللي معاملات ماليه كلها مبنيه امو زاد ما نقنعوا ايها الاخوان باللي مازال اكيد تتعامل مع غيرك نسن باللي لابد لك ان تدخل بالربح والخساره اذا ما ضمنت بتخسر باش يكشف ربي سبحانه وتعالى ما غاشيش يعني الامكانيه الى الربح بعد ذلك بتوجموا بت في معامله تريد ديس الربح بدون ضمان بدون امكانيه الخساره اسم باللي اي المعاملات اللي تلمشبوها انه مثال ربما كذلك ساعه مثلا حتى مساله قال يفوق قشره غلاد طبعا صاد عاد يقول شيء لا ندزعلوك يفيت غلاد
يعني كنت امنت لمنت، ولا قرب اللي قال خلاص بادي قبل انه عمرك لاش مادام تسجل من دون اي ضمان هم ما يستنى يعني باي شيء وجد نتش وجد الحق. اذا عليك ماذا ان تعرفها، معنى لازم تعرف، طبعا ليس احكام فقهيه، اي بعباره اخرى للشقنش ايها الاخ اجيس بدون ماذا؟ بدون غرم. إذا ما عاد غش غريمة للشقنش اجيس مني بدون ان تتعب عليه، اما غجس كذلك بدون ماذا؟ ان تقدم لذلك ضمانا. أدنى سمار نعمم هذه القاعدة في تطبيقات أعم، نحاول ماذا؟ ماشي ننظر إلى تطبيقات القاعدة أعم، نغدو إلى قضية ذكرت نطور، وهي ما تعلق بالجزاء الأخروي عند الله سبحانه وتعالى، بل حتى الدنيوي. وكذلك قاعدته باش كتنفهم، باش كنحس، باش كدا عادي كنحيد تحس باللي إلى ربي سبحانه وتعالى جست قاعدته من فائدته النظر إلى الحساب الأخروي والدنيوي. أغني ربي سبحانه وتعالى: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. إذا ربي سبحانه وتعالى إننا بلي لخرت للشقنش راضيني قنت المحاباة، للشقنش راضيني أتيف لبنادم بلا ما غادي يخلص غفص، طبعا وهو العمل الصالح. لاش؟ من يعمل سوءا يجزى به، تدخل تظلم كذلك بتيقن حد يجوك الخير أتيف، بتيجوك الشر أتيف. من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ساعد عدني الدنيت التفديك المسابقة التفديك ما على باليش يقن كونكور ما يقن تيموران تيشنت ما كذا ما كذا صح تزود شي ممكن توصل تمريقل ربما يعني تخدم دا وحدي ترقد بعد ذلك في النتائج واني قبلتش واني كذا، حتى انه تقريبا يدول غرنا للاسف ديك شيء عادي ما هوجي تقريبا يعني كانه نولفت، يعني العكس بدا نسوال من المدى عاد ديس النزاهات في هذه الامور. هامي ظهر الفساد في البر والبحر، خاطر نخالف هذا القانون معنا نزوصه مساله الغرم بالغرم، وكان غادي عاد نشي مانك تتصرف في هذه المسابقه تحس باللي لكن نشي التافك لك يحرك غفلان لازم تبطل الاصل تبطل الاصل وخدم هامي خاطك وخالف هذه القاعده الغنم بالغرم بتتجر بتد مستواك بتد نيفوك اين دوني فبها ونعمت، بس حبت تحس باللي التافك ديني اكيد الا كي حقك 10 مدا ما 20 مدا ما مجموعه من الناس ما يقنوا تهمي الا سوطرت نشي الا هو اولى مني داني خالفت هذه القاعده ويشي الله هو الانسان خالفت هذه القاعده. اذا نغ ربي سبحانه وتعالى في الجزاء الاخروي تبين لنا تطبيق هذه القاعده بتي حد يزوي ربي سبحانه وتعالى وهو مرتكب لمعصيه ان له ادين جاء ربي سبحانه وتعالى ما دام انه نت السودي من سلم بالمقابل يقن حد الذين اللي يخدم اللي يتعافر اللي يتظلى اللي يتزوم اللي يعني يحترس وكذلك الا يتولى يمانس ويتقي الله سبحانه وتعالى يساوون هذا مع بعض. لاش واللي ممكن توني يعني من ناحيه القاعده يتنذكر نطوروا واللي يمكن ابدا. ثم ربي سبحانه وتعالى اغني فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وان له كاتبون. حد يخدم واللي يمكن سيدي ربي سبحانه وتعالى ومن يعمل فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره. ليش شر يدعو ربي سبحانه وتعالى. اذا ان تلقعت الا ربي سبحانه وتعالى ينطر هي الميزان الذي انزله في هذه الدنيا، بل حتى في الدنيا الدنيت غني ربي سبحانه وتعالى وما اصابكم من مصيبه بما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير. اسم باللي دنيته لكن تعاشد لكن تصاب ربي سبحانه وتعالى يصيبك بما كسبت يديك. العاد تقار ديني ليس يقش غادي نصدفت منه برك. علاش؟ اسم باللي كل شيء الميزان اللي ربي سبحانه وتعالى يسمي جدي وتني هامي ويشتد في اي لحظه باش كتوبد باش كتولد الى غير ذلك، بل وجروا من ربي سبحانه وتعالى ويعفو عن كثير. يسند ربي سبحانه ده ندس العفو ربي سبحانه وتعالى لا يعني في الدنيا الذي يعفو الله سبحانه وتعالى خاطر ربي سبحانه يجو الحساب الدقيق من الحساب الاخروي انت الحساب الله لجيت بعد ذلك يعني ديك الحساب الله يشمل كل الحسابات، وانما الدنيا ربي سبحانه وتعالى جت دار امتحان ودار سباق. اذا لذلك قبل ما نستف في الجانب الاجتماعي لازم نحس ايماننا باللي حقيقه ربي سبحانه وتعالى يطبق قول قاعدته غفنا. اذا لابد لنا ماذا؟ ان نطبقها كذلك فيما بيننا. كذلك من اهم المجالات عند العلاقات الاسريه. سننظر الى العلاقات الاسريه نلقى كذلك هناك تطبيق لهذه القاعده من خلال انه لا يستقل المرء بحق من الحقوق
إلا في مقابل ماذا؟ واجبات. بمعنى ماشي تعبر شيء غير حقوق وواجبات. ولي السجن ذاني إلا في عائلته غرس حقوق غرس واجبات. إذا ما تحس الإنسان باللي كل الحقوق اللي تنتج لابد أن يكون لها مقابل. بالتالي تطالب بحقوق وتريدها، قال الشيخ الحقيق واني بي كذا، بابك يجي كذا، يوك يجي كذا، وتمك تجي كذا، تمططك كذا، وأنت لا تنظر في واجباتك. السلك الظالم السب اللي جنحت عن هذه القاعدة وكل لك السجن إلا يرقب الحقوق. نعم، وفق ماذا؟ وفق الواجبات اللي تودت انت. هل لك ودي الواجبات تستخصيق الحقوق وقتني بإذن الله تعالى سوف تسير كل أمورنا على النحو الأساسي. وكان نبي مثلا بين فيما يتعلق ببر الوالدين. سغد نسيه الأخ هم ربي سبحانه وتعالى أمرك ببر الوالدين. نعم، طاعة العمياء، يعني ديك طاعت طبعا في المعروف، فيما أمر الله سبحانه وتعالى به، فيما عرف. ماشي ربي سبحانه وتعالى طاعتهما بالمعروف، نعم، ولكن ايتين همي كاع بابا يستهلموا، همي كاع ما تستهلموا، ولا هي طفى الميكرو تما طفى لابارين الحال تشتي روح تنبي بابا تبارك. كان ما رد نبي ما حد في حياتك ان تسقل اضواء بابا. المهم ماتش نلقى منش المعاناه، ما منش التكاليف الا تقوم بها ما يقوم بها هذا الوالد تجاهك. نلقى في نهايه المطاف ماشي لنا عمر رضي الله عنه يعني، وكان تودي وكان يعني ونسينا وني يعني رقبتي يطوف بامه يعني الناس هل اديت حقها الناس يعني ان طوافني والمكن ان ادي الحق نكت تاني تنطروى اخت تسد. نعم، بان الغنم بالغرم حقا او الوالدين ولا سشرناش رباناش يعني سعزمناش هل تزعلك هناك شفقتني والتفت عندك اكيد. ماشي شينا يعني كثير قارن باللي صح الترقيد شي ساعات تاع الضبزان الوالدين لنسشرناش تمنن اتزعل كتما تمنن يعني اش حفظ ربي سبحانه وتعالى لان معاش انزهان مصح غادي عاد شي تربي الوالدين تمانيني تريدس الجميع غادي عندي زعلك وتعيد بذاك الشعور اكيد خاطر هذا يمكن يغلب الترقيد شي بادي قبل لا يصبر مع الوالدين نس الا يسترت دستار تحس باللي يقنع نصطار بصح الوالدين عمر الوالدين وقرنا موني مع طروانسن اشين باللي كاسترميك لا غالب لاش لا يزهى لا عجبت الحال لا يترابع لا يتات في حاشاك لا تعود الناس لا توني كل كاع واش يقولوا لا خزرت ديك الحياه لا عجبت الحال لا نرقبت باللي ديك شي لا مش قد مو شوف الطوانسن يعني حقا ديك شي لا الشغص مقابل. فكيف تأدي ساعة أبدا يحاجج قال بابك تجي يلقى النتا أخويا كذا. نعم ساعة تفسي بقضايا الميراث التركي دا طفلي إلا يتمرغ مع باباس غريب يتمرغ مع مماس غريب هامي في قضية الميراث في قضية نقنوش خندوني هامي بيسين شراني سموك سين شراني ممكن الميراث نقني واسم ما نقن كذا إلا يتمرغ معاس هامي خاطرك يعني الفلوس خندونيت يتوكل وقاعدتو وكان في الأصل كاع الناس ما تطبقش قاعدتي الا وين كان طبعا وجد المجاز الزاني اشيني انت ومالك لابيك كاع تسيب كل السين حماك باوك اخبي كلش عنده هامي ساعات تطبق دون قاعدته الغرم بالغرم يعني تتنازل من كثير من الامور اللي تحققتش في سبيل والديك وفق هذه القاعده. ولكن شو وصلنا وضمه على الاقل ايها الاخ ايها الابن لازم تسد حقوق الوالدين في هذا الامر. بالمقابل كذلك الوالدين يعني سغادي عاد الوالدين يهملون أبنائهم في تربيتهم ولتودى الحقوق لا يطاروا لا ما شاء الله عجبت الحال يعني غير من اشتروا قال سن 3 4 5 10 للتويد قالوا الحمد لله لا كذا واللي تزعلك وني معليش ونعمته هذه الغنيمة التي أعطاك الله إياها منش الحق منش الغرام سلك توديت الغرام سين تربيت يغلب مدا ربي سبحانه وتعالى شي تروى الا مع كيفيتني مع الدويني مع طريقتني باش يتحصل على الثروه وش ربي سبحانه وتعالى لاش وسكت ربي شتي ربي سبحانه وتعالى وش شون ثروه ممكن مريقلين الله يبارك ممكن حد يشوف ثروه كذلك ناقصين شتي وش ممكن مريقلين ومن بعد ذلك السين داود بلا ثروه شام كذا اشي لا غالبه ودين الشوس نلهي الوقت نسن عمرك ايها الاخ سبت كاع خدمتش سبت كاع تجارتك لهي ثرواتك عنده الغرامتش انتني انتو الغرامتش وش ربي الغنيمت انتو والقير ولا خشينا والطارو يزم الطارود. نعم خاطر واش شي سي لامون والطارو كاع خلاص والطارو عاد لا غنيمه ولا غرامه لا يزم الطارود خاطر ربي سبحانه وتعالى يجينا يعني حبب لنا الزواج يعني رغب في الزواج وكذلك في التوالد وكذلك
بعد ذلك هذيك نعمت يمشي ربي سبحانه وتعالى لابد لك ايها الاخ ان تؤدي حقها. اذا انتو غادي عاد ايها الاخوان نجر بهذه القاعده ونغلط ونقبل ونغلط. انا يمكن نغلط بس غنفكر قاعدته ادندول لو بريد في هذا الامر. هذا عاد وقتني نحرص ان نؤدي كاع الواجبات تركبت بلي ما توديت باش يكبر ربي سبحانه اشوش يعني النتيجه تومن تخرج ومن هذا عاد تخدم هذا المبدا. ربي انت في الغيب لا يكافئك. هذا هو الاخ تربي الطروات يعني تحرص معاسن. هذه يمكن وقتني نعم ربي سبحانه وتعالى يقدر هذا عاد مثلا يفرج يفغفوس ربي يكفيك اياه. هذا عاد يسم باللي حقا اديت الواجب. مساله غيبيه يا اختني. هذا عاد وقتني ربي انت يطبق القاعده توفنا ما دام انك قد غرمت تغرم ديا تشيد من تشعني واديت الواجب ربي سبحانه وتعالى يكفيك بعد ذلك الامر. ولتكل وقتني نتيجه. هذه يمكن قاعد يا وقاع ديما تفكر مساله نين الوالدين الابوين يعني سوره الكهف ربي سبحانه وتعالى اغنني في الابوين الصالحين وكان ابواه صالحا فاردنا ان يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة واقرب رحمه. دي وحدين يا اكيد تربى تربيه توحديت اكيد ميد لنا صلحاء الواجب نسن ربي سبحانه وتعالى يواسن ديك طفلي ليسن بالله طفلي دا سنش المرار بت يزعلك بت يقدر ربي سبحانه وتعالى يزعلك. هذه عاد شقاء لهما يويت يا اختنيا يويت دابزن باش كنت تحسب كذلك انت كذلك لا يشقون به. اذا ربي اختنا يعني يكفيك هذه المؤونه فقط. اخلص النيه في عملك في اداء واجباتك. الامر الاخر كذلك في جانب اخر جانب العلاقات الزوجيه يغلب كذلك ولسم باللي انه لديه حقوق لا بد له ان يؤديها تجاه ازواجه تجاه زوجته. الزوجه مع زوجها والزوج مع زوجته. نعم مدني هو الاخ مثلا كرجال لما نصير مع رجال الى ربي سبحانه يشيش القوامه يشيش كذلك حق الطاعه. نعم الزوج جمس اشطع بالمقابل ايها الاخ يزبغ حق الرعايه وجد الاهمال. هذه عاد زوجتك لا تهتم بها ما بت غرس يقول الحق يعني من حقوق الزوجيه طلبتك به انت تتملص عنه بداعي مال وتنفقد كاع انت عاد مني فنيان وتخدمت كاع قال متخدم قال لا غالب تحاسب ايها الاخ. نعم لا تنفق على عائلتك واللي تخدمت تحاسب خاطر الاصل مادام تبداو العقد عقد الزواج اذا هناك عقد بين طرفين غرش واجبات غرش حقوق غرش غنم غرش غرامه. الغرامه تش تخدم روح تخدم في منج انفق على اولادك اذا ما تخدمت تدبر دا خدم طبعا حلال اكيد اذا ما تخدمت تنفق غفص وجيت قيمه الدارت قال اخويا لا غالب روح دبر تشمي يخدم لان ما جمو الساعه بعد توعينا الشيني يا خويا رجل ولا يخدم لا قال لي دبرت قال لي تاج مع بورص دبرت زكاه ما دبرت كذا شوش الحقي والاخم. نعم ليس تحاسب على هذا التصرف هامي لانك خنت هذه الامانه لان هذه القاعده وهي الغرم بالغرم لم تطبقها في هذا المجال. اذا لذلك يغلب كذلك الصراعات تقع بين الازواج قالوا لي تجي كذا اكثرها تعود الى عدم الوعي بهذه القاعده. يغلب تجد الازواج يتعدى في حقه سواء كان الزوج ما الزوج يتعدى في حقه بعد ذلك يطالب بحقوقه قال حماك شي تجي كذا وشيت كذا خاصة النساء غادي يعود الى حالة احيانا طلاق مع حالة انسداد التجد يطالب بحقوق يعني ممكن للتوي السحت هامي يتبين لازم يتحقص ربما القانون يشاس ولكن كان طبق نفس القاعده وهي قاعده الغنم بالغرم. الاصل انه ماذا ادي ببرك الحقص وجر من ربي سبحانه وتعالى اغنيني في هذا المجال يعني في هذا المجال المتعلق بالعلاقات الزوجيه ولا تنسوا الفضل بينكم. يعني الاصل وجر ومو الحقتش تتنازل على في سبيل في سبيل تلك العلاقه باش كتعد العلاقه التوحيديه باش كتعد يعني العلاقه والفزنت جار يعني العائلات. الاصل ماذا ولا تنسوا الفضل بينكم. هذا عاد دين وقتني التنازل قال حماك معليش الحقيقه روح معليش والله طالب به وما الى ذلك. هذا ما يتعلق ربما في الجانب الاجتماعي مع العلاقات بين الناس. اذا انظر الى جانب مهم من هذه القاعدة وتطبيقاتها في بناء هذا المجتمع خاصة المجتمع اللي كانديس مشينا في بداية الدرس حقا جدنا ربطنا يرحم فهمنا قاعدته ولو ربما تعزيما ولو سنطيوض بهذا الوصف وبهذه الصيغة اللي كان يوجد ديمارو ولكن فهما باللي هذا المجتمع ما أي مجتمع الأصل باش كيقوم وكذلك يعيش الناس فيه في أمان
ويعني كل حد يتحصل على حقوقه وكذلك مغانمه، لابد أن تطبق هذه القاعدة، لابد أن نسير وفق هذه القاعدة. ثم تجد حقا يوضن في كثير من الأمور، يعني المجتمع كله أقيم بماذا؟ بإمكانيات بسيطة، يعني الأمور حتى بهياكل، يعني أقل هياكل لن تغني مارو أكيد كان نزود بكريت نقاش رمو، يعني هياكل صغيرة وإمكانيات بسيطة جدا، ولكن نجمنا تصوت المجتمع، وربما حتى علم ودون ومو مصح نجمن تصوت المجتمع إلى ما هم عليه. بماذا؟ بإيمانهم يعني العميق بهذه القاعدة، أو القاعدة تستخدسن، ولو مشينا نطوروا تبي نظريا ولكن بين تطبيقيا. ثم تجد في هذا المجتمع الذي نعيشه بتيجن حد اللي تحس يتمتع بهذه الحظوة وكذلك بهذه العناية في هذا المجتمع، إذا ما يسم باللي ولوس يبطل عنده معنى المجتمع لك الدسري والأخ المسلم من حظوة. نعم، ما ببعض النماذج قاعدنا لا ننكر هذا، بل بالعكس ربما قد حسد هذا المجتمع من غيره، خاصة وسيلة عاشر ثم لا يساكنه ليرقب أي من حظوة إلا حسده حقا إنسان ربي سبحانه وتعالى مصحي والأخ باللي للشرا بطل، للشرا يقيم فوس شعين بطل مني بتا ضيعت هذا العمل بهذه القاعدة بهذا المبدأ بتا يزوايش اسم باللي تخسرد، أكيد تخسرد، خاطر المجتمعات كاع ماشي تحاول جلبت باش تحاول بالتولي جور وفق هذه القاعده، والتودنا ماشي كان وديس. نعم انتو تقاعد والتودنا ماشي كان وديس من الحضارات، خلينا كذلك بالمقابل بالتنسيب هذا المبدا الى كان يعني مزورنا بطني رحم يجور نديس السم باللي دي غنزوم حضارته. نعم الزوا، وللاسف ربما بدات بعض البوادر كان رقبت وسناتي ببعض المظاهر للاسف اللي كان رقبت في هذا المجتمع، اني غيدا او المجتمع يطفي منس بهذا الامر بهذه القاعده، انه نماذج أن التغجر إن شاء الله غالي مار ولا مستمر والحمد لله. وكان نسيو فقط في التعشيرة ساعدنا بدور العشيرة إلا انتهى تهتم بالفرد أفرادها سغد دلال الدمت. نعم سغد دلال الدمت، ممكن بتتيرس لمعاس دي قنشرة الكفال تلمعاس دي قليتيم تلمعاس الدمت الطودية بما ان المظهر اللي كان رقب تجاري بتا يعني دملش ادي او دملش رب بادي قبل تدارت نتعشى تبطل، بادي قبل وغاد خدم نديني بطل، بادي قبل وغاد دسنا جلبيات بطل بين قوسين بطل، يعني كاع هذه الامور وغاس عز من ديني وغاس يرضن وغاس جن كل كثير من الامور توجن بادي قبل. نعم ولله الحمد. ثم وجر ومن التمتنت هذه زولت متنت لا زولت متنت. نعم بالتغادي جاي حد يعني متصدرت تليفوني مسير نحمل لكم موزع لكم تعشيرة تسمى كذا، طبعا قال حمل لكم فلان اللي دايم ربي خلاص يا وغاد تحفرناني اللي باين يا وغاد بادي قبلت مسير مرتين مسير زوانت ومدنا دسم بادي قبلت شيعا كلها رب بادي قبل. بالمقابل لكن رقب يعني يمين وشمال بتلا انتصارا كل شراء التحرشد أغجيس يعني أتخلصد. نعم مش حنا الحمد لله كلها عناية، وجي فقط عناية مادية حتى عناية روحية، تحس ميد المعاس تحس ميد بدل المعاس، وجي اخر ريال وروح هذا خاطي اللي معاس اللي كذا بتديك الطلاق كذلك بعد الزواج اللي معاس ديني بادي قبل مرشد اني جلسة الصلح كاع لله في سبيل الله كاع بادي قبل حقتني سند ربي سبحانه وتعالى من نشت الا ان تصرف من جهود واموال وكذا في سبيل ماذا؟ هذا الفرض في النهاية، او الفرض هل اللي يترى هل اللي يغرم اللي يتخلص اللي يضمن لا يضمن بادي قبل اللي يتاوي اللي يغنم بعد ذلك لا يتصغرسن بعد ذلك لا يقيم تداتس وجروا من ماشي ديس الا ينتقد الدفلان الجين اني كذا الجان استوتش مزبى ما على باليش لاموني في هذه الكلمات الا تدل على انه ماذا؟ تلقس الا يتبي. نعم مكسلين الشيء الا يتبي السحت اجتماعي اسمه سحت اجتماعي الا يتبي بعض الامور الا يسال عنها يوم القيامه، ولربما بالتزوان في هذا المجتمع هذه الاشياء اكيد ستكون مسؤولا عنها يوم القيامه. وكان ننظر كذلك مجال المحظات قلنا موج كذلك واضح والحمد لله ديغاني الحمد لله كاع شغل ولا الحمد لله الجرن في هذا المجتمع سغادي عادي والاخ في كامل ايام الاسبوع يعني السمانت كامل لكن تستدرتش الحمد لله توجم تدرسوا لا ديك الباركينغ شي نحماك شي يخلص 5000 ما 60000 في الشهر ما على باليش روح على ثلاث رقم وسيله تكار طوموبيل صغار مشي تخلص يعني بتا قلنا ابوني شهريا والسنه طوع عقلان شي 100000 في السنه ما مشي للجر بتا الا يعني وجي لا يتخلص عن كل يوم 10000 و5000 يعني السن ربي مشي نتخلصن شتي الحمد لله موس طوموبيلك
لا تقاردني الواد ما سلموا عيسى ما على باليش توجي مش ترسو تداش الحمد لله ترسو الغابتش الحمد لله ترسو توجي مش كاع ترسو لكن تصد سمنت اشي نحمك يا غلدا اسفيت 7 ما فيت 8 حماك ويتيد خاطيك يد حماك غلدا نعم ايندو تغرموا به ايندو الغرامتش انتو لكن تصدغروهم نعم تص مصح جبات السجن خاطيك وشيتي المجتمع من نش بدنا نتخمن امو من نش بدنا يتحس امو يتحس باللي نعم كامل اللي يعني اسبوع كامل اللي تصغرسن مصح السلع السيوك يزمد الزوار يزمد وزاد وش غيمانوك يزمد قدمه طبعا بين قوسين جزء من المحضره خاطر محضره تجار وامو انني على الاقل خدم العستو الا يقيم يعني على الاقل كل كاع لن يعني يفترض انه لن خزر انتم لن يساهمون فيه اذا بت يقنحد الا كذلك ماشي ننطروا الا يتبيوا الغانيمتو حتى الصحه لا تصغرسن على طول العام مدلن تعسن غفص طبعا اللي تخلصنا اكيد باش حد نيين يتخلصن كاع كان السنبادي قبل كاع يجتهدون الجهاد السن بالله هو الاخ لكن طبعا ما تلاغش طبعا ديما ولا خدت في التفاصيل لديس الاعذار وما الى ذلك ولا خصنا نشرح يعني هذه الامور المحاضر ولكن المهم السن باللي بتلاش يقل عذر ديني بتلك تقيم ضروم امني مريح لكن تلي التجاره تشبرك وخدمت لكن تسيب يمسل من واحد نسن لنجاهد السن بالله ماشي انا لا شحتي باجتماعي نعم السن بالله لكن داني لكن خرقت هذه القاعده قاعده الغرم بالغرم كذلك التربيه والتعليم سغادي عن نستوى هذا المجتمع الا السن باللي واللي يمكن ان ينشئ ابناءه على التربيه الصحيحه الا بما يراه اصلح قال يزمج المدارس حره هامي المدارس حره خاطك تربي طروق النش تربي غماشي تشرنش تربيه اخلاقيه تربيه دينيه تربيه اجتماعيه تربيه متكامله باش كتسيلك الدنزا من الصح واستشهي حد الله هذه يمكن ربما يعني بمناهجه يتنسوا فاسك طريقتي لديس شخص نربي باخلاقه ما دام خص غموني اذا ما تخلصوا نعم اذا ما تخلصوا ثم نعم ساعات يقولني بات شي مدارسو كاع نخسر يعني من الملايير كنت بمارو كل جمعيات اللي نجرت بادي قبل يعني التعليميه في هذه البلده اشي الملايير اللي نخسرن نعم نخسرن مصح جبلت في مقابل غنيمه نعم صاد نرجع الحمد لله شبابنا يعني صالحين شبابنا الله يبارك يعني ساعات نعم ماشي مروكا خزرت بالسيله قلنا عنو فوبري بصح في مقابل شباب نحضوا يظن لن تغرت نديدا من نعم ولكن الحمد لله شيء كنرقب شباب صالح شباب صالح بديسوا بهذه المدارس بهذا التعليم الحر الا لا بد كذلك ان نغنم ولذلك ايها الاخ ساغاج درس المدن شي بالتوجيه قل العلم او تسعد دعزا في هذه المدارس وشي نجد قال احمق وشي شي دريالتش ولكن مستفجنات خاطي والقى لاعد والسينه ودي وجي كاع عمو مثل مامو السم باللي كاع مش تشيد اجي تشتي باذن الله تعالى بالتوجيه شتي طروان طرواتش بالتوجيه باش يعني طرواتش الحمد لله زعل كنيا طروان طرواتش نسيت السات باش تستمر باذن الله تعالى هذه الحضاره ولكن انه كننظر للواقع نلقى بعض الفلتات للاسف لم دنت في هذا المجتمع من هذا الجانب الاجتماعي ما نسميه بالانانيه لانني بدات تطغى في الامه للاسف تريد كل حد مشي نطرو الا خلاص يا قال ويسعيا لاعب توني ميغلب الشوم توسع ميغلب تجي انا غيغلب يعني تطلبون منا وجرنا لازم نعم حقت ننصب تقاميز بسي المعجي السجن حضو يضن كان رقب كل حد ممكن اللي خاص اللي يخدم مع حضو يضن اللي يرقب تفوت شي مثلا خدامات موس عزمت ما كذا تلقى لا غش التزامات اخرى بس حضور تلقى اللي تفهموني قيمك تشوك اللي يريح اللي يتغسر مع مدرس الهانيه نعم يتبين الشيء عادي يتبينش باللي كانه الا هاني بس خاطي الامتيازات التي انت عليها اما انت تتحصل بها ايها الانسان اذا ما تودي ديك الغريمه تفوس خدامتش لا غش العسش لا غش كذا لا غش كذا امور اخرى يكتلاشر غفش اذا ما تكملت ايها الاخ المسلم باش تودد ما تغرم في تلك المغانم التي نتحصل عنها للاسف نودي الى هذا العصر بعض يعني المدن دول يعني مش قار اصيبوا بانانيه نعم اللي تبي بهذا المجتمع اللي يتوي من هذا المجتمع اللي يستفيدوا منه تروس لنعز المدارس الحمد لله يعني لا تعشر الحمد لله تقوم السيس العرسس وما الى ذلك ولكن الطوط الصح التريد الا ينتقد هذا الامر التريد يعني الا يصير حس كاع تصقيت عشرت ممكن يقشره يقل عرس ما كذا التريقي يولي الدور يعمر يولي السيمه تاع عشرت كاع ولا دي قشره قنص الوزاره تاع عشرت ولا ربما يقشره قنص اهتمام بقضايا العشيره ولا يقن دعم مادي لتلك العشيره قالوا اذا بنيك تاع عشرت ما كذا والو كاع هامي
يخزر يعني انت برك انا تفون غفص للاسف وني ديك المشكل دا زعلوك غادي عاد نزابي ودي لهذا اللي يخزر ايمانس كيف هادي بنا الدرتس كيف هادي بنا الحيط كيف هادي بنا ايمانس ولا حيوني والاخ دي غادي عاد نوضمو دي غادي عاد بجر من يهتم بنفسه ولا يهتم حتى باولاده ولا حتى بمن معه مش كان رقب في المجتمعات الغربيه وجر من كذلك من بين المظاهر هذا عاد ينحد يعني انه مثال ربما من بين المظاهر الانانيه يعني الى القاعدة لا نراها في الواقع أي مسألة يعني كل حد يستغل مشقار الفيت يرقب الفيت في يعني في عمله في تجارته وما إلى ذلك سغنظر مثلا إلى الساحات وإلى الشوارع أيها الإخوان نلقى شوارع مستغلة أبريد تروطوار كامل مغسحت كامل لا يبيت بأي داعي هاد الزنزة ما نشوش يلحقوا بين الحق لا شوش أيها الأخ ديك الدولات ديك امير المؤمنين ديك الهيئات معينه ديك ما نوش يلحقوا ديك اللوم تناش نتاع حماك يدغل نعم بكري ساعه اتاسس ديك حد مثلا قال فتح حنا ثاني ما تجي قنشره ثاني لغرض معين قال له مشيتك مهم الديني قال معليش اشوشني قنشره مهمه معاس ما اشوشني قنشره يسترزق به بصح هذه عادي هو الاخ امني اخويا نشد بيت تروطوارو ما غادبي غنشني ما غتقدم ما غادو اخرى السم بالله هو الاخ داني لكن غنمت تبي دينو بريدني باي حق باتك تخلص وسنه باتك تخلص ديك الهيئه ما كذا حماك بادي قبلغش واش عليتك مستحبتها وهو الواقع للشكل قانون داني كما شي كنسن كاع وسيله تبي هذه الاماكن الا تبيت نتبي غرض شخصي برك معناه انت مانس ولي شاو لاحد ولا ناس يوني كبيخت ولا كذا اخاطر قميد نتقدم اللي يتقدم اخاطر قميد اللي تبينا يسحت ناس لزو وما الى ذلك هذه السم بالله وسيله التجاموني الا ياكل السحت نعم السحت ديريكت الى يتبي السحت وجروا من انه جروا من وسيله الساغ كذلك وسيله يشجع هذا الامر الا يساهم في هذا ايها الاخوان ماشي المجتمع يجي وامو ويجي سيجروا بركه خاطي قالوا تلقيس معليش الا يربح حامي كذا لا هذه تبع النظام عنده بس هذه عاد ينحد بتا ينطروا بتا ينحد وش يسقل حقني فله ذلك ربت يعاون يسنم راس تجارتس يوش ينشني بس هذه عاد امني تجاوزا قال اخويا خاطر كل عاد يلا كل حد يجي مني كل حد حماك نشني النو روح نشدي حماك النو هذا عاد نتمنى خلاص عاد الفوضى كل حد اشيني النو كذا وتفري سواء من ما هو للعام ادق من العام يمد نوكل بتا ديك السلطه ما ديك حد ما ديك الهيئات ما كذا تشاش تنايش حماك استغليت فاستغلوا ولك في ذلك مشنا واش عليتك ثم كذلك جانب الاهمال الاسري الذي اختم به سننظر كذلك الاسره نلقى يعني سن ربي سبحانه وتعالى من نجد الوالدين للاسف لا نضيع عن تربيه نطروانسن التساسن السيولد اسنتين داود دي ربا طرواتش مال هيسن اشين لا غالب نشكى لها بالتالي لها ربما تجارت ويعني لها بس ممكن خدمس ممكن لها حتى في امور تافهه لا يجد الواجب غفش مدني ايها الاخ تخزد طروه نعم يعجبش المال والبنون زينه الحياه الدنيا نعم ماذا بك تروض اذا هذه الغنيمه عليك بغرمها لا غالب شجي قنوط في لبسي يعني قبح ما كذا تحمل مسؤوليتك لا غالب يا اندو ربي سبحانه وتعالى يشاشت طلب ربي سبحانه يشاشت فعليك ان تتحمل هذه المسؤوليه ايها الاخوان كل كان هذه حس السوء هذا عاد ممكن يتنازل عن بعض الامور نعم قال ماذا بيا مثلا نزول ثلاث خماديس بس غير طرويو يزمت نقبله حماك الضحيه سينتحنوا اثنين ثلاث دوت تحنات اللغلان اجاك تلبوتي كتاب الزنت مستمر قيمه يقولوا خدام بالزن تضحيه لهؤلاء الابناء خاطر قنيت ديك الواجب ديك غرامه ربي شيت الحمد لله دي اكيد ساستفيد من غنيمتهم بعد ذلك ولكن لابد ان اؤدي تلك الغرامه اي تربيتني اضحي بشيء باش ربي سبحانه وتعالى يوش تلك الغنيمه اذا خلاصه القول ايها الاخوان ممكن جلت وصلت في كثير من الجوانب ما صحبش كذبينا ايها الاخوان باللي كان كل السجن الا هذه القاعده وعاها جيدا انه للشي قنشره الدنيا تبطل يعني انتم فهموا القاعده الغن مو بالغرم اي شيء ايها الاخ تريد ان تتحصل عليه اما تحصلت عليه اذا ما تحس باللي لا غير شق الواجب اذا ما توديت باذن الله تعالى سوف تستقيم حياتنا وفق هذا الميزان الذي وضعه الله سبحانه وتعالى في الدنيا كلها مصحبه التوجي سوف نفسد يعني علاقاتنا ونفسد هذا المجتمع بايدينا كما قال الله سبحانه وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر
بما كسبت أيدي الناس. إذا أطلب ربي سبحانه وتعالى غني هذا يوفقنا، ونطلب الله سبحانه وتعالى غنما هذه يعني التضحية الاجتماعية باش إن شاء الله يستمر هذا المجتمع في تماسكه، في يعني في كذلك في هياكله، وكذلك في مغانمه. بماذا؟ بتضحياتنا، وكذلك بأن ربي سبحانه وتعالى أديس المرديس. والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا، وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.